المشكل علاش ما لصقش هاد لافابو بلاصتو؟ دايرين هذاك السيليكون العادي اللي كنقول العادي، هذاك اللي كيكون ديال 13 درهم ولا 14 درهم، يعني الساهل باش يحيد وما يلصقش لافابو بلاصتو. انا كنصح ديروا سيليكون يكون مزيان، اللي كيستعملوه كيكونوا يستعملوه الطولوريه كيكون مزيان، كيديروا الجاج راه ما يخليش الماء يهبط لتحت، وكيفيكسي البلاصة ديال لافابو مزيان، وتحكوا هاد البلايص مزيان وتعاودوا ليه، واخا زايد في الثمن ولكن راه غيهنيك من هاد المشكل ديال لافابو. وما فيها باس من تكون خدام تعاود معاك ال siphon وتنقيه وتعاود هادشي كامل يكون مزيان باش الخدمة تطلع مزيانه. وهاد السيليكون راه ولا كيبيعوا اي droguerie ولا فيه qualité مزيانه، راه كيفيكسي واخا دير لافابو تلصقيه من تحت راه كيشدو مزيان، ما تخافش عليه. ما تنساش معاك شي متابعه للفيديو، واللي عنده اي لافابو كيقطر وبغى يعاودو مرحبا، كنديبلاساو المحمدية والنواحي ديالو حتى كازا كنديروا ليه ال déplacement. واللي عنده اي مشكل في الماء مرحبا بالجميع، نهنيوك من المشاكل ديال الماء كاملة اللي عندك في الدار، والخدمة متقونه ونعطيك عليها ال garantie. الرقم الهاتف ها هو في الشاشة.